السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا في صحه جيده وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم واحد الوصفه صراحه فعاله جدا للسعال، يعني الكحه، سواء عند الدراري الصغار او الكبار كذلك. بصراحه انا جربتها ونفعتني وقلت علاش لا نشاركهاش معكم. عندي هنايا غادي نبداو على بركه الله. عندي هنايا الزنجبيل او السكنجبيل، هذا خضر، حيدت له القشره ديالو كما كتشوفوا. وعندي هنايا واحد بصله صغيره اللي نقيتها، انتما كما كتشوفوا من الاحسن تكون البصله حمراء، ما تكونش هذيك البصله البيضاء. وعندي هنايا نص حامضه. غادي نجيبو الحكاكه، غادي نحكو هاد السكنجبيل في هاد الحكاكه الرقيقه كما كتشوفوا. كما كنعرفوا كاملين بان الزنجبيل عنده فعاليات كتار. كيشدنا بحال هكا هادشي ديالو، نعمل انتما كما كتشوفوا. غادي نحكو البصله كذلك في هاد الحكاكه الرقيقه. دابا البنات ها هي البصله حكيتها نتوما كما كتشوفوا. دابا غادي نجيب هاد نص حامضه، غادي نعصرها كامله يعني. دابا نتوما كما كتشوفوا، دابا غادي نحرك هاد المكونات كاملين. هكا غادي نجيب واحد الصفايه هكا على هذا الشكل. هكا غادي نبقى نعصر.
صافي. دابا ها هو البنات، شفتوا هذه هي الوصفه المشاهدين اللي بغيت نشارك معكم. صراحه راه سهله. غادي ديريها في واحد قرعه صغيره تحتفظي بها وديريها في الثلاجه فوق ما بغيتو تنعسوا، يعني حتى تساليو بالليل وملي تبغيو تنعسوا. غادي على حساب الكبار غادي يشربوا معلقه كبيره، يعني معلقه كبيره من هاد الوصفه غادي يشربها قبل ما ينعس ويتغدى مده 3 ايام ان شاء الله، وغادي تشوفوا النتيجه، يعني التحسن كاين. وبالنسبه للصغار يعني ملعقه صغيره. غادي نعاود لكم مره ثانيه، على حساب الكبار يشربوا معلقه كبيره والصغار معلقه صغيره. هكا يا البنات، يعني الصغار قبل ما ينعسوا. وكنتمنى ان شاء الله هذه الوصفه تجربوها وتلقاو تحسن ان شاء الله. وكنتمنى لكم التوفيق الحياه ديالكم والنجاح ان شاء الله. وما تنسونيش باللايك والتعليق ديالكم الزوينين. وإلا عجبكم هذا الفيديو ديروا البارطاج كي تعم الفائده ان شاء الله. وبسلام عليكم الى فيديو جديد ان شاء الله.